السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناة كيوب تعليم تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا الدرس ديال برودكسيون دو ليكري اللي عندكم في ايفالواسيون اي ريميدياسيون صفحه 166. غادي نشوفوا لا باج 166 برودكسيون دو ليكري. شنو عندكم ايفالواسيون دو لا برودكسيون ديكري. الوغ هنايا طلبوا منكم في جو ميفالو باش تكتبوا écris un texte injonctif dans lequel tu donnes des conseils ou des recommandations à ton grand frère qui vient d'obtenir son permis de conduire. يعني شنو طلبوا منكم d'écrire. غادي تكتبوا واحد النص injonctif. شنو هو un texte injonctif؟ alors un texte injonctif كيف ما كنا ديجا شفنا هو واحد النص اللي كتعطي فيه يا اما ان كونساي كيما داروا لكم هنايا tu donnes des conseils. ان كونساي قلنا هي النصيحه، يعني كتنصح شي واحد، و دي ريكومونداسيون بحال كتوصي شي واحد، مثلا tu donnes des recommandations كتوصي شي واحد. ان تكست انجونكتيف هو واحد النص اللي كتنصح فيه شي واحد ولا كتوصيه على شي حاجه ولا كتمنعو باش ما يدير شي حاجه. في حين ان ان تكست ناراتيف هو واحد النص اللي كتسرد فيه، كتبقى غير كتعاود، كتقول مثلا البارح مشينا جو سي با مشينا للبحر ولا مشينا للغابه، وكتبقى كتعاود شنو درتي شنو دوزتي في داك النهار، مثلا مشينا للغابه ولا مشينا للبحر، جرينا ولعبنا مع الناس وهضرنا مع هذا وطلعنا في الجمل ولا طلعنا في نيمبورط كو، كتبقى كتعاود شنو درتي. الوغ هنا في ان تكست انجونكتيف ما غاديش تعاود، مي غادي تنصح شي واحد، غادي تقول ليه مثلا تقدروا تاخذوا ليكزامبل فاش كتكونوا جايين للمدرسه ولا مثلا كتكونوا تخرجوا تلعبوا في الزنقه، ماماك ولا باباك كيبقى يوصي فيك، كتقول لك شوف مثلا ما تقطعش الشانطي، ما تلعبش في الشانطي، لا عطاك شي واحد شي حاجه ما تشدهاش، الا مشيتي لليكول ما ديرش البساله، ما تدابش مع صحابك. هذا هو ان تكست انجونكتيف، يعني كتنصح ولا كتعطي دي ريكومونداسيون، كتوصي شي واحد ولا كتقول ليه ولا كدير اون انترديكسيون، يعني كتقول شي واحد ما ديرش هادي، ما ديرش البساله، ما تلعبش في شانطي، ما سي بون. alors طلبوا منكم d'écrire un texte injonctif dans lequel tu donnes des conseils ou des recommandations à ton grand frère. شكون غادي تنصح؟ غادي تنصح ton grand frère qui vient d'obtenir son permis de conduire. يلا خدا البيرمي ديالو، رخصه السياقه، يلا خداها، وانت غادي تنصحو ولا غادي تقول ليه شنو غادي يدير وشنو ما غاديش يدير. بالنسبه لا برودكسيون اكري، لا برودكسيون اكريت ولا برودكسيون د ليكري اللي غادي ندير معكم، غادي نعطيكم جمل اللي غادي يعاونوكم باش تكتبوا النص. ما غاديش نعطيكم النص مكتوب، مي غادي نعطيكم جمل اللي غادي يعاونوكم، حيت ما يمكنش كاع الناس اللي كيشوفوا لا فيديو يديروا نفس النص ولا نفس هذا. غادي نعاونكم كيفاش تكتبوا النص، وغنوريكم طرق ساهلين باش تكتبوا هذا. الوغ باش كنكتبوا النص، اول حاجه كنبداو بها قال لك اكري لو تيتر دو طون تكست. الوغ اول حاجه غادي نبداو بها، خصني نكتب النص، خصني نكتب لو تيتر، خصني نكتب العنوان. الوغ العنوان تقدروا ديروا فيه يا اما سوا برودون يعني يكون حذر، ولا سوا فيجيلون بحال برودون، ولا سوا اتونتيف. هادو سو سون دي سينونيم. تقدر سوا هذا سي لو فيرب اتر، غادي تقول ليه سوا برودون سوا فيجيلون سوا اتونتيف. الوغ غادي نعطيكم دابا شنو تقدروا تكتبوا كمقدمه ديال النص. مثلا من بعد ما خوك ياخذ لو بيرمي دو كوندوير ديالو، شنو ممكن نكتبوا في لو ديبي ولا في لانتروداكسيون ديال النص. نقدروا نكتبوا باغ اكزومبل برافو، اللي هي برافو كتشجع شي واحد، برافو بور طون بيرمي، ولا فيليسيتاسيون بور طون بيرمي دو كوندوير، يا اما برافو يا اما فيليسيتاسيون. maintenant دابا que tu as appris à te servir d'une voiture، يعني دابا اللي كتعرف تسوق ولا كتعرف تستعمل السياره، n'oublie pas ما تنساش que conduire est un privilège et non un droit qu'il faut respecter. شنو المعنى ديال هاد الانتروداكسيون ولا المعنى ديال هذا؟ برافو بور طون بيرمي هادي مشروحه. alors maintenant que tu as appris à te servir d'une voiture،
دابا ملي عرفتي كيفاش تستعمل السياره n'oublie pas que conduire est un privilège ما تنساش باللي كوندوير ولا تسوق هذاك c'est un privilège يعني واحد الامتياز et non un droit ماشي حق فاهمين qu'il faut respecter يعني خصك تحترم هذاك البيرمي اللي عندك ولا هذاك الامتياز اللي عندك كاينه هذه المقدمه هذه وكاينه المقدمه الاخرى الثانيه هذه تقدروا تكتبوا يعني واحد فيكم يكتب هذه ولا زوطخ يكتبوا هذه سي بون نقدروا نبدلوها مثلا ونقولوا que le comportement humain joue un rôle déterminant dans les accidents dans lesquels les piétons et les cyclistes sont impliqués يعني le comportement humain comportement هو التصرف ديال الناس ولا ديال الاشخاص joue un rôle كيلعب واحد الدور هام ولا voilà nécessaire dans les accidents فاش في حوادث السير dans lesquels وهذوك الحوادث dans lesquels les piétons et les cyclistes sont impliqués يعني هذوك الحوادث شكون اللي داخلين فيهم لي سيكليست اللي هما الناس اللي كيركبوا على الدراجه و لي بييتون الوغ بييتون كون ديجا قلت لكم كنلقاو فيها بيي يعني كنلقاو فيها لو بيي يعني الراجل هو لو بييتون ولا الراجلين هما لي بييتون هادي ولا هادي اختاروا وحده سوا هادي اللي تقدروا ديروهم في كوم انتروداكسيون ديال هذا دابا غادي نشوفوا شنو الجمل ولا شنو ممكن تكتبوا كنصائح الوغ بور سولا لهذا شنو غتقول ليه تقدر تقول ليه سوا prudent en cas de dépassement شنو هي سوا prudent كون حذر في حاله ديال التجاوز لو ديباسمون هو تجاوز فاش كتدوبل مثلا فاش كتكون في واحد البلاصه وكتبغي تدوبل لبلاصه اخرى signale ta volonté de dépassement du vélo et assure-toi que le cycliste t'a vu هنا مثلا بغيتي تجاوز واحد صاحب الدراجه شي واحد كيسوق البيكالا بغيتي تدوبلو كيف ما كنقولوا حنايا الوغ شنو سينيال خصك دير سينيال يعني خصك تخدم لو كلينيوطون تا فولونتي الاراده ديالك دو ديباسمون بلي راه باغي تجاوز du vélo et assure-toi que le cycliste t'a vu assure-toi يعني تأكد ولا شوف مزيان que le cycliste ولا les cyclistes t'a vu شافك هذه تقدروا ديروا هذه الاولى sinon تقدروا ديروا الثانيه garde une vitesse modérée surtout hors agglomération garde الا كتلاحظوا معايا بلي هنا كنديروا عندي تقريبا كاع الافعال اللي كنستعمل ce sont des verbes في l'impératif عندي soit verbe في l'impératif عندي garde verbe في l'impératif عندي reste verbe حتى هو في l'impératif يعني هنا هادو كيعبروا لي على انكم كديروا واحد النصيحه ولا une recommandation ولا une interdiction ولا un conseil alors garde une vitesse modérée شنو هي vitesse modérée يعني vitesse معقوله surtout hors agglomération خصوصا في خارج التجمعات السكنيه agglomération هي تجمع سكني sinon تقدروا تقولوا reste toujours vigilant à l'égard des piétons et des vélos et fais attention à ceux qui sont difficilement visibles يعني شنو خصك تبقى ديما حذر reste vigilant à l'égard مع لي بييتون ولي فيلو حيت الاغلبيه ديال لي زاكسيدون اللي تيطراو مع هاد الناس هادو كيكونوا غالبا ما عارفينش قانون السير ولا ما كيردوش البال alors reste toujours vigilant à l'égard des piétons كون حذر مع الراجلين ومع لي فيلو الناس اللي كيسوقوا بيكالات et fais attention fais هو نوتر فيرب حتى هو في l'impératif fais attention à ceux رد البال مع الناس qui sont difficilement visibles بعد المرات فاش كتكون صايق السياره ولا فاش كتكون صايق لا فواتور كاين واحد لونغ اللي كيتسمى لونغ مور واحد كيكون في واحد الزاويه اللي ما كيبانش الوغ هذوك هما اللي كيتسموا difficilement visible sinon النصيحه الاخرى اللي تقدروا تقولوا ليه تقدر تقول ليه دو فير اتونسيون ne klaxonne pas ما خصكش تستعمل المنبه ne klaxonne pas inutilement يعني غير ما توصلش وتكلاكسوني l'usage des avertisseurs sonores يعني الاستعمال ديال les avertisseurs اللي ديال السمع n'est autorisé que pour donner les avertissements nécessaires aux autres usagers de la route يعني ما كنستعملوا الكلاكسون الا في الحاله ضروريه باش مثلا باش كنبهوا شي واحد حتى هو من مستعملي الطريق كتكون مثلا غادي في الشاطئ وتيوصل شي واحد كيبغي كيقطع على غفله tu utilises le klaxon ولا l'avertisseur sonore هنا كتستعمل المنبه باش
كتنبه هيا pour donner les avertissements باش كتعطي les avertissements للناس اللي كيستعملوا الطريق. alors نقدر نزيدكم واحده اخرى اللي تقدروا تكتبوها حتى هي. vous pouvez écrire respecte le code de la route مثلا تقدروا تكتبوه respecte le code de la route et la signalisation routière مثلا. Et la signalisation routière علاش حيت la sécurité la sécurité ديال مثلا des vélos ولا تقدروا تقولوا des cyclistes des vélos ولا des cyclistes وديال الراجلين et des piétons. شنو la sécurité ديالهم شنو c'est une responsabilité هي واحد المسؤوليه est une responsabilité collective واحد مسؤوليه جماعيه collective. تقدر تقول ليه que pense مثلا que la voirie est un espace partagé. شنو المعنى ديال هادشي اللي يلاه كتب دابا؟ الوغ عندك respecte le code de la route verbe في l'impératif respecter يعني احترم قانون السير et la signalisation routière هما لي بانو دو سينياليزاسيون يعني لي بانو اللي كيكونوا معلقين لكم البلايك ديال 60 ولا البلايك ديال ممنوع المرور. هادو كنا ديجا شرحناهم في النص. لا سيكوريتي دي فيلو يعني السلامه ديال لي فيلو ولا ديال لي سيكليست زائد السلامه ديال لي بيتون قلنا هما الراجلين est une responsabilité collective هي واحد المسؤوليه جماعيه collective هي جماعيه ديال الناس كاملين. pense فكر que la voirie ولا تذكر que la voirie عندي فيها voie c'est-à-dire الطريق est un espace partagé هو واحد المكان espace ou bien lieu partagé يعني مشروك ما بين الناس كلهم اللي كيستعملوا الطريق. alors comme ça غادي نكون عطيتكم تقريبا جمل اللي يقدروا يساعدوكم باش تكتبوا النص ديالكم متكامل. كوم سا غادي نكونوا وصلنا لا فان ديال لا فيديو ديالنا. كنتمنى من الله انكم تكونوا استفدتوا.